بعد انتهاء الحرب العالمية الثانية العالم كله دخل في تسارع اقتصادي. كانت هذيك المرحلة العصر الذهبي للآلات، وين شفنا وجه جديد لها، آلات أكثر إنتاجا صح ولكن أكثر تعقيدا، وهذا اللي دفع العالم أنه يطور الإنسان حتى لا يكون الحلقة الأضعف في الإنتاج. وهنا بدأت حقبة جديدة لتطوير الذات. لكل إنسان حلم، أنا أيضا لي حلم، حلمي أن أصنع التغيير، أن أترك تأثير، أن أصنع بصمة، أن أزرع بسمة. حلمي أن أعيش في وطن العلم في الشوارع، والدين في التعامل، والمنطق في العقول، والحب في القلوب. الذات أبعد بكثير من منتصف القرن التاسع عشر، إذ كانت كموجة من الأسئلة اللي بحثوا فيها الفلاسفة القدماء أرسطو، سقراط، أفلاطون والكثير غيرهم، وتطورت مع تطور العلوم والمعارف التراكمية. إلا أنه اللي دفعني نذكر المرحلة اللي ما بعد الحرب العالمية الثانية هو بروز نظام الدورات التدريبية، وأكثر إنسان ساهم في بروزها هو فريدريك تايلور بمنهج تايلور أو الإدارة العلمية. الإدارة العلمية كانت تقوم على عدد كبير من الركائز، منها تطوير اليد العاملة من أجل الإسراع في الإنتاج، وهذا اللي كان يسبب له هو نفسيا مشكلة وعائق قدام إنتاج، خاصة وأن اليد العاملة الماهرة في الولايات المتحدة الأمريكية كانت نادرة آنذاك. مع مرور الوقت ومع النتيجة العظيمة اللي حققها منهج تايلور في تدريب الموظفين، بدأت الدورات التدريبية تستقل بذاتها وتأخذ أبعاد كثيرة أخرى. بعد ما كانت مهاراتية بحتة، أدرجت الكثير من المسائل الفلسفية والمعرفية الأخرى. بدأت الدورات تهتم بالوعي والقدرة النفسية بقدر اهتمامها بالمهارات، وين وصلنا إلى تعريف شامل أعتبره تعريفا ممتازا للتدريب، ألا وهو أن التدريب إعطاء معلومات، إكساب مهارات، وتغيير قناعات. تزامنا مع منهج تايلور بانت حاجة عندها نفس وجهة النظر ولكن باسم مختلف: التنمية البشرية. هذا المصطلح ظهر بعد الحرب العالمية الثانية، واللي كان في البداية كمؤشر لأحوال الناس بصفة عامة، حتى جاء واحد العالم اقتصادي باكستاني اسمه محبوب الحق سنة 91 وكتب أن التنمية البشرية لا تقوم بمهامها في غياب نمو اقتصادي مرافق. ولحقاته هيئة الأمم المتحدة سنة 94 وانأكدت على أهمية التنمية البشرية، وقالت أن التنمية البشرية نموذج من نماذج التنمية بصفة عامة، وأن هدفه هو توسيع القدرات البشرية. والتطور حتى هو اللي يشمل الكثير من المجالات، من الحياة الشخصية إلى الحياة العملية، وبرزت لنا لأول مرة التنمية البشرية في قالب دورة تدريبية في نهاية القرن التاسع عشر. وبما أن العالم العربي هو جزء من العالم، وصلتها فكرة دورات التنمية البشرية عن طريق الرائد الدكتور إبراهيم الفقي. وككل الأشياء الجميلة لما تدخل عندنا، إما ننتقدها أو نسقطها، وإما نستغلها استغلال سيء. فبعد وفاة الدكتور إبراهيم الفقي بدينا نشوف أول جيل من المدربين. الجيل الأول كان لباس، إلا أنه الكثير منهم كانوا فقط مقلدين للدكتور إبراهيم الفقي، بلا ما ننساو بروز بعض الشخصيات اللي تميزت وقدرت أنها تخلي بصمتها، ورجعوا كمراجع في عالم التدريب. نقاط قوتهم ونقاط ضعفهم والمنافسة اللي كانت ما بيناتهم ممكن نديروا لها فيديو خاص. ظهر بعدهم الجيل الثاني وإن كانوا مهتمين بشكل كبير بمظهرهم وظهورهم، كانت المنافسة ما بيناتهم أشرس، إلا أنه عددهم كان قليل. الدورات كانت تجعل من الناس أغنياء بصراحة، وهذا اللي حفز عدد هائل من الناس أنهم يدخلوا المجال بحثا عن المال وفقط. وكان هذا بشكل كبير في الجيل الثالث، جيل عدد لا بأس به من بائعي الكلام، ومهدوا إلى جيل جديد، جيل يمتاز بتشوه في المعلومة، جيل دوراتهم يمتازوا بفقدان المبدأ الأساسي الرسالي في التدريب، جيل اللي ممكن يحضر اليوم دورة غدا يصبح مدرب فيها، جيل ميع التدريب وأفسدوا فساد كبير جدا، خاصة وأن الطلب ازداد بشكل كبير على الحلول الآنية والسهلة والسريعة والسحرية. بدينا نشوف بعض المعارف وبعض الفلسفات من مصادر الحقيقة عجيبة، وفي ظل غياب أي تأطير قانوني للأمر أصبح المجال فاسدا. وهذا اللي خلى الناس تنفر منه وتعتبره مجرد أكاذيب وهرطقات تشترى بالمال. الصراحة
التدريب يعيش أزمة حقيقية في ظل تزايد المدربين اللي حاطين رجليهم على أرضية هشة من جهة، ومن جهة أخرى الدجالين والمحتالين باسم التنمية البشرية. ويبقى سؤالنا اليوم: هل التنمية البشرية أو التدريب وهم أو حقيقة؟ لا نستطيع القول أن هذا المجال كله وهم. ببساطة ما لازمش نطيحوا في مغالطة الشخصنة. ليس لأنه في عدد من المدربين يبيعوا الوهم نقولوا أنه كل المجال هو مجرد وهم. بالحق اللي لازم نقوله أنه كاين عدد هائل من المدربين لمستواهم عالي جدا في كل المجالات، ودوراتهم التدريبية تصنع لك الفارق في حياتك. ومن جهة أخرى ما لازمش نعطيوه درجة العلوم الأكاديمية، هو مجموعة من المعارف من مختلف العلوم اللي تساعد الإنسان على تطوير مهاراته. التدريب كما قلنا سابقا أنه إعطاء معلومات، إكساب مهارات، وتغيير قناعات. وباش تكون دورة حقيقية لازم تحتوي على هذه الثلاث أمور. أولا المعلومة الصحيحة واللي لازم يكون عندها بنية علمية وتكون عندها دراسة علمية منطقية. والمدرب اللي يعرف يهدر مش معناتها دائما أنه هو اللي عنده المعلومة صحيحة، بل يعني أنه فقط مدرب يعرف يهدر. ثانيا المهارة. وبصراحة دورات قصيرة المدى ليست مخصصة لبلوغ درجة الإتقان في المهارة، فلما تشوف إعلان أنك راح توصل بعد الدورة إلى أعلى مستويات المهارة أعرف أن الأمر مشكوك فيه. الدورة في أحسن حالاتها تعطيك أدنى مستوى من الإتقان، وفي أغلب حالاتها راح يعطيك مجرد آليات وأدوات يساعدوك على اكتساب المهارة بالاستمرارية والتطبيق. ثالثا القناعات، واللي هي القاعدة الرئيسية لاكتساب المهارة بشكل أسرع وأدق، واللي تعطيك تصور واضح على ما أنت فيه وما الذي تهدف إليه. عدا هذا الباقي كله مجرد بيع وهم. بديها من الشهادات العالمية العظيمة اللي يطرحوها مثلا خريجي شهادة هارفارد، واللي راح نديروا لها فيديو مخصص نكشف أسلوب احتيالها، إلى الدورات الغير منطقية والمنافية للعقل. بالاختصار المفيد مش مجال التدريب اللي وهم، إنما بعض المدربين هم بائعي الوهم. إلى هنا ما بقى لي غير نقول لكم ربي يهنيكم. إذا حابين أي موضوع في مجال التدريب نديروا عليه فيديو خلوه لي في التعليقات. إذا عجبك محتوى هذه القناة لا تنسى تدعمنا بزر لايك واشترك في القناة حتى يصلك كل جديد. إلى فيديو آخر، سلام.